السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جيت مرة ثانية بوسكالوينا جاي عاودكم نكت جديدة. يا سيدي نبداو. سمعوا واحد يسمعوا هذا واحد كيسعى ومع واحد منتم مزيونة حتى هي كتسعى. ايوا كايز واحد المهندس هو يتعور فيها، هي تعجبو ومشى عند بابا قال له انا بغيتك تزوج لي هاد بنتك، ما كاينش ما غنتفارقش معاك. قال له انا عندي شرط واحد، هو انك تسعى معنا 3 ايام باش ما تبقاش تعايرها تقول لها انتينا بنت الساعي ولا الساعية، باش تقيس الساعية حتى انتينا. ايوا قال له ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى. وكاز النهار الاول الساعية، كاز النهار الثاني، والنهار الثالث جبر المهندس كيبكي. المهندس كيبكي قال له صبر ابني باقي لك نهار واحد. قال له اش باش نصبر؟ قال له انا بقى فيا الحال حياتي كاملة وانا كنقرا مهندس. الساعية حسن اصاحبي، والله لا الساعية انا عمري ما دخلت فلوس قد ما دخلتهم وانا كنسعى. راه تبع هذا انت. ايوا سمعوا هاد النكتة عاود سمعوا. هذا واحد السيد مسكين داخل يعمل العملية، وشكون غيعدلو العملية؟ غادي يعدلو العملية الراجل بنته هو الطبيب. ايوا قبل ما يدخل يعملو العملية عيط له قال له اجي حنا عليه، قال له انت هنا وزهرك عندك جوج الاختيارات، يا اما تخرجني مزيان وتنجح العملية، يا اما نسيبتك حياتك كاملة غتعيش معاك حيت ما غيبقى لها حتى شي واحد. وقال لك اسيدي احسن عملية عملها ديك الطبيب في حياته، خرج الراجل مضخم بحال اللي عمره ما كان مريض. ايوا هذا واحد السيد كان في السبيطار مسكين ناعس. ايوا جا الطبيب محاشش كيتكيف الجواون. ايوا جوز له من هنا من هنا وقال له علين نخرج بحالك. قال له ولكن هاد المرة تخرج بحالك وغتمشي عند اهلك، عند الطاسيله ديالك، عند الناس ديالك. ايوا دار ومبرم ديك المريض وقال له انا ما عندي حتى شي واحد، الناس ديالي كاملين متوفين. وقال له انا عارفهم متوفين وانتينا غتمشي عندهم ان شاء الله. ايوا هذا واحد هو مراتو عرضوه مشي ناس على شي حفلة كبيرة، شي عرس. ايوا عاملين بوفي مفتوح، ما عاملينش ديك الكويغطات ديال الحلوى اللي كيعملو هنايا، كتمشيو كتعمر الطوسيل ديالك وتجيبو. ايوا عمر الطوسيل الاولي وعمر الطوسيل الثاني وسالا عمل الثالث وسالا عمر الرابع. رجع المرة الرابعة قلت له مراتو راك عيقتي يا صاحبي، راك فضحتيني، فضحتيني، الناس كاملين كيشوفو فيا. قال له ياك كيشوفو فيك، حيت انا فاهم ما كنمشي نعمر الطوسيل كنقول لهم هذا مراتي مسكينه باقي ما شبعتش. هذا واحد الطبيب الحماق في سبيطار الحماق قال غير نقيسو هاد الحماق شكون اللي فيهم تعوض. ايوا عمل لهم الموسيقى، بداو كيشطحو الا واحد شبو على القنت وجلس بدا كيشوف فيهم. وقال صافي هذا تعقل، قال هذا واقيلا رجع له المخ ديالو، واقيلا équilibré. ومشى عنده قال له اش عندك اصاحبي ما كتشطحش معاهم، اش عندك ما كتشطحش؟ قال له انا العروس، انا عروس، انا كنتسنى العروس. اضحك انا. ايوا سمعوا هاد النكتة، سمعوا. هذا واحد الفقيه في واحد الجامع كانوا دايما عنده مشكل الصفوف، الناس ما كيوقفوش في الصفوف. ايوا شبار وطلق لهم اللاستيك، بلاستيك، لاستيكات. ايوا حين جا قيم تطلق قال لهم ما فهمتيش كاين، وصليو على اللاستيك. ايوا قلت الكلاخ ديالهم قال لك كاملين بهم صوت واحد، قال لك اللهم صل وسلم على اللاستيك وعلى اله وصحبه. قال لك الفقي دابا باقي دابا ما نطش من الغيبوبه، كل ما كيفيق كيتفكر اللاستيك عاود كيرجع عاود. وتبع هادو شعب اللاستيك. وبالمناسبة والحولي غالي هاد العام، الحولي مطحون، ما كاين غير 4000 3500. واللي لا يلاقي شناق مع بياع مع شفار مع قمر، كلشي بحال بحال. ايوا هذا واحد مسكين قال لك ملي دعم الفقي وقال له الله يثبت اجرك، هو كيشبر السميك والاجره ديالو بقات ثابتة مسكين. ايوا اش باش نعملو، اللي عطا الله هو هذا. سمعوا هادي، سمعوا هادي. قال لك واحد القسم فيه غير السطوله، غير الكيدار الخاه، غير المكلاخ الخاه. ايوا الاستاذ علق لهم التصوير هاد العالم وقال لهم فيه جات القارة الامريكية. ايوا ناضت خديجة مسكينه وعلات يدها وجبرات القارة الامريكية. واحد شي حاجة هو يدور مبروم ويقول لهم شكون اللي اكتشف القارة الامريكية. ايوا بصات واحد قالوا الاستاذ خديجة، خديجة هي اللي اكتشفت القارة الامريكية. تبعوا هادو نتوما. ايوا حطوا l'antimoto المرا راح مطور، ودار الطبيب قال له الطبيب ما فيها والو، هذا الحال ديالها ساهل. قال له خصها تبقى تاكل الفواكه بالقشور ديالها، البنانه بالقشور ديالها، التفاحة بالقشور ديالها، اللينكاسه بالقشور ديالها، المهم كل حاجة داكلها بالقشور ديالها. ولد الحرام ماشي يعمل من قد حقد عليها وطلع له. مشى جاب لها الهندي، جاب لها سطاد الهندي بالقشور ديالو وكلشي، وقال لها كول مع راسك. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. هادي واحد خيتنا موسوسه بزاف، كتغير على الراجل ديالها اختار من القياس. واحد كيكون في الطوموبيل كتقول له اعمل لي الكلاكسون، كتقول له فين انت، كيقول له انا في الطوموبيل، وكتقول له اعمل لي الكلاكسون نسمع. ايوا واحد النهار تعيط له فقي باقي ما كبرش يصلو، ايوا قالت له فين انت، قال لها انا في الجامع دابا غنصلي والعشاء ان شاء الله. وقالت له كوز للفقي كوز للفقي نتاكد. ايوا تبع هادي انتينا. هادي واحد المسكينة على فراش الموت عيانة. ايوا عيطت للراجل ديالها قالت له اجي نوصيك واحد الوصاية، قالت له انا حين نموت غير تزوج على راسك، ما عنديش شي مشكل، ولكن عندي شرط واحد، هو ان المرا ديالك ما تلبسش الحوايج ديالي. قال لها لا كوني هاني، هي طويلة عليك ومعمرة شي حاجة وغليطة عليك، الحوايج ديالك ما يجوش يقدها. ايوا هادو واحد الجوج مشاو مع بعضهم للحج، ايوا تخاصموا مع بعضهم ودفنوا وصدعوا، هما اساسا ما كيحملوش بعضهم وما بيعوش الغاية بعض بعضهم، عندهم الحوانت بعض بعضهم. ايوا على كل اللي واحد مرض فيهم مرض واحد المرض الزمر وصعب وقاف معاه وجرى معاه دابا الصح. ايوا حين سالا والسراح وهادي منا، قال له غنسقسيك، قال له اش وقفتي معايا هاد الوقفة وانت ما كتحمل فيا شهره؟ قال له قبل على كل شيء الا هاد موت في مكة ونمشي نتجنى مباشرة. ايوا هذا واحد خينا في الحمام كيدوش وصلنا له التليفون، وصلنا التليفون وعنده واحد الوليد باقي صغير، داك الوليد اللي عطا الله هو هذا، ديك التليفون قال له والوالد والوالد والملكة وردة كتعيط لك، الملكة وردة كتعيط. ايوا مراتو خرجت من الكوزينة، هو خرج كيجري وبنتو هبطت من الفوقي، وحين طل في التليفون قال له الحمار هذيك ماشي ملكة وردة هذيك، قال له هذيك المكالمة الوالدة، مكالمة الوالدة. الله ينعل اللي علمك تقرا شي حاجة في ديك المدرسة. ايه ده ما ضحكتش مع انها تضحك جدا. ايوا هادي واحد خيتنا كل صباح كتكون ماشية للخدمة ديالها كتخرج وكتجبر واحد خينا واقف بواحد التليفون portable كيشوف فيه تحت الطاقة ديالو، تحت الباب د العمارة، حدا الباب د العمارة. ايوا سيمانه وقالت صافي هذا 100% كيحس عليا خصو شي حاجة، هذا وقيلا عجبتو خصو يخطبني وكيحشم. ايوا قالت والله تناخد المبادرة وندخل على التشابو. ايوا قربتنا عنده دارتهم برمت، قالت له اخي كتخصك شي حاجة، واش كتسنى شي حد ولا انا هادي شي سيمانه وانا كنشوفك؟ قال لا لا اختي انا واحد الويفي خفيف وانا قابط منه صافي. ايوا على كل جا الوقت باش نقول لكم الله يخليكم على خير والله يصبحكم على خير. وقبل ما نمشي ما حتىش نوصيكم تعملوا ديك abonner و partage و like وتفعلوا الجرس، ونزيدكم هاد النكيته الاخريه. هذا واحد خينا سرقوا له البلغه في الجامع وفي الباب الجامع وقف وقال لهم سمعوا عباد الله، انا اللي ما غادي يود لي شي البلغه ديالي واللي دا لي البلغه ديالي وما غداشي وغادي نعمل فحال السيمانة اللي جالس، والله حتى نعمل فحال السيمانة اللي جالس. ايوا دابا مبروم ويشوف ديك البليغة نزلت طق واحد القط. ايوا قال لهم هايداك. ايوا دارو مبروم عاود جا عند واحد خينا قال له شنو عملتي السيمانة اللي جالس؟ قال له السيمانة جالس سرقوا لي البلغه ومشيت شريت واحد اخر، اش غادي نعمل؟ ايوا السلام عليكم، الله يصبحكم على خير، الله يخليكم على خير. عملوا التساوي مع بعضكم وتهلاو ببعضكم، تهلاو ببعضكم.